إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس لاكسيس للمبتدئين. إذا اليوم نحن في الدرس 11 سنواصل الكلام على هاد لي طابل وعلى لي غولاسيون اللي كاينه اونتر لي طابل. دونك بالنسبه لنا غنمشيو ندخلوا لهاد لا طابل غولاسيون كوميرسيال. دونك الا بغينا نهضروا على اون غولاسيون كوميرسيال، الا رجعنا لي غولاسيون اللي ديجا كنا درنا. دونك لي غولاسيون كما تلاحظوا كنا درنا بان قلنا لا طابل غولاسيون كوميرسيال هي لا طابل كي لي لي كونتاكت interne مع لي كونتاكت كليون. دونك كما قلنا شاك كونتاكت كليون ممكن يدير بليزيور غولاسيون كوميرسيال، وشاك كونتاكت انترن ممكن يدير بليزيور غولاسيون كوميرسيال. ولكن هنا فين تيتلاقاو لي غولاسيون كوميرسيال ما بين لي كونتاكت كليون اي لي كونتاكت انترن. دونك في هاد لو كادر ديال هاد لي ليزون هادو، الا جينا باغ اكزومبل لا طابل غولاسيون كوميرسيال وبغينا مثلا نديرو اون غولاسيون كوميرسيال. دونك هنايا الا عقلتو كنا درنا في هاد لو مود كرياسيون، كنا درنا بان هاد كونتاكت كليون و كونتاكت انترن عطيناهم لي فالور نيميريك. دونك هاد لي فالور نيميريك نورمالمون الا بغينا نحطو اون غولاسيون كوميرسيال في هاد لي كونتاكت كليون، هاد الكونتاكت كليون غادي يستوكي لنا لا فالور ديال لو كونتاكت كليون، يعني اللي جايه من لا طابل كونتاكت كليون. وهنا الكونتاكت انترن غيستوكي لنا لا فالور ديال الكونتاكت انترن. دونك لا فالور من فالور هي هذا لو نيميرو كونتاكت كليون. مثلا باغ اكزومبل انا كرييت هنايا في لا طابل كونتاكت كليون، كرييت واحد الكونتاكت سميتو عطيتو النيميرو 1. دونك هذا سي اوتوماتيك تيتعطى، ولا سيفيليتي سي مسيو، وهذا سميتو عزيز خالد باغ اكزومبل. دونك ولا طابل كونتاكت انترن كذلك حتى هي درت واحد الكونتاكت انترن حتى هو النيميرو ديالو واحد، ولو نون ديالها ناديه، ولو برينون سي محمد باغ اكزومبل. دونك هذا هو الكونتاكت كليون و كونتاكت انترن. دونك بالنسبه لا كرياسيون ديال لا غولاسيون كوميرسيال، دونك في هذا لو كا عندي جوج ديال الحالات. دونك غنسجل هذه وندير لها مود افيشاج. دونك الا بغيت ندير اون غولاسيون كوميرسيال غادي نجي هنا، غادي نقول كونتاكت كليون، غادي نعطيه النيميرو 1 مثلا هو اللي عندي، ما عنديش دوطخ كونتاكت كليون، يعني هو هذا اللي كاين هنايا هو النيميرو ديالو واحد. دونك بحال بغيت نقول هذا الكونتاكت كليون اللي عنده النيميرو 1 مع واحد الكونتاكت انترن حتى هو عنده نيميرو 1، داروا لنا اون غولاسيون كوميرسيال في لا دات باغ اكزومبل لو 15 5 2021 و لور باغ اكزومبل هي 2h34. دونك هكا. والموتيف باغ اكزومبل الا بغينا نعطيو مثلا نعطيوها فونت باغ اكزومبل، وهنا الريزومي والنيميرو دو كونتاكت هادشي ما عندنا ما نديرو به دابا لحد الساعه. دونك هذه هي لا غولاسيون، لا بروميير غولاسيون كوميرسيال اللي كاينه ما بين الكونتاكت كليون والكونتاكت انترن. دونك بحال هكا لا سيزي تجي شويه ثقيله. دونك الواحد الا بغى يسيزي خصو يمشي يدخل لا طابل كونتاكت كليون ويقلب على ديك كونتاكت كليون. يعني الا كانوا بزاف، الا كانوا واحد 300 ولا 400 كونتاكت كليون، غادي نمشي غنقلب على داك النيميرو ديالو وناخذو ونقلب على كونتاكت انترن وناخذو عاد ندير نسيزي لا غولاسيون كوميرسيال. اور هادشي ماشي هو علاش مديور لاكسيس. دونك لاكسيس مديور باش يسهل هاد لوبيراسيون. دونك حنايا شنو خصنا نديرو؟ كاينه لا بروميير بوسيبيليتي هي غنموديفيو هاد لي شون هادو. دونك غادي نرجعو غادي نديرو لا موديفيكاسيون ديال هاد لي شون. دونك لا موديفيكاسيون ديال لو شون كليون ممكن نمشيو نخدمو هنايا بلا ليست دو شوا. دونك لا ليست دو شوا غادي نمشيو غادي نديرو لا سورس ديالها، غادي نعطيوها اون طابل ولا روكيت، وغادي نمشيو نقلبوا على الكونتوني ديال هاد لا طابل ولا روكيت، غادي نعطيوها طابل كونتاكت كليون. دونك هنايا باش يجبد ليا لي كولون ديال الكونتاكت كليون، جيت هنا درت له الكولون لي واحد لو بروميي كولون، والنومبر دو كولون سي 4 يحط لي 4 ديال لي كولون اللي كاينين تما في كونتاكت كليون. واللارجور دو كولون مثلا درت لهم 3 سنتيم في كل وحده. دونك تنديرو 3.3.3.3. دونك بحال هكا.
وغادي نجيو هنايا مثلا غادي نخليو هادشي كله لارجور على ليست ليميتي على ليست نخليوها نو ونمشيو اوتوريزي بليزيور فالور نو و اوتوريزي الموديفيكاسيون نو. دونك نسجلو هادي ديالنا ونمشيو نشوفو حتى لي كونتاكت انترن نفس الشيء. غادي نجيو هنايا وغادي نكريو اون زون دو ليست ديرولونت وغادي نقولوا بان غتاخذ ليا هاد لا ليست ديرولونت غتاخذها ليا من لا طابل ولا روكيت لا طابل. دونك هنايا في كونتاكت انترن غنمشيو لا طابل كونتاكت انترن. دونك غنمشيو للكونتوني ديالها غنقلبوا على طابل كونتاكت انترن ها هي. دونك ها هي دخلناها وغادي نجيو هنايا لو نومبر دو كولون اللي غادي نديرو له حتى هو 4 ونجيو هنايا لونطيت كولون نو لي لين افيشي 16 لين. دونك هادو لي لين راه كنا هضرنا عليهم هما شحال من لين بغينا باش نافيشيو باغ اكزومبل ملي غندخل ندير هاد لا ليست ديرولونت شحال من لين بغيت يكون هنايا. دونك هادي من جهه لارجور دو كولون حتى هما غادي نعطيهم 3.333. دونك 3 سنتيم لكل وحده. دونك لارجور دو كولون. دونك نسجل لا طابل ديالي ونرجعها اون مود افيشاج. دونك الا لاحظتوا هنايا ها هما غادي نجي لهنا غادي نلقى بان لي كولون ها هما عطاوهم لي هنايا لاكسيس. دونك بلاتي نكبر هذه هنا. دونك ها هما لي كولون. دونك هنا غير لارجور دو كولون راه شويه صغيره نحاولوا نكبروها اونغيستري. دونك مود كرياسيون. دونك هنا عطينا 3 وهنايا 1 نومبر دو كولون 4 ولي زونطيت ما كاينينش وهنا 16. دونك هنا سي اوكي. غنجيو لهنا عاوتاني وغنديرو بحال هكا. دونك لا فيرمي. دونك هنايا فيرمي ونجيو لهادي ونشوفو هنايا هي فيرمي. دونك غنجيو لا طابل غولاسيون كوميرسيال ونشوفو هنا. دونك هنايا هما لي كولون عطاوهم لنا هنايا. دونك حنا نحاولوا نكبروا هادشي شويه نشوفوا كي غيعطيو لنا. دونك ها هما. دونك هكا. دونك عطانا النيميرو دو كونتاكت هو واحد وعطانا مسيو لا سيفيليتي وعزيز خالد. دونك الا بغينا نديروا لو شوا ديالنا ما نحتاجوش اننا نبداو نقلبوا على هذا النيميرو في لا طابل كونتاكت كليون. دونك غنجيو نيشان وفي هاد لا ليست ديرولونت وغادي نديرو اوكي. مثلا عزلنا هنايا واحد. دونك باغ اكزومبل الا بغينا مثلا نزيدو مثلا شي كونتاكت كليون واحد اخر باغ اكزومبل. دونك غادي نزيدو هنا مدام هنا لو نون سي حسن باغ اكزومبل خديجه باغ اكزومبل. دونك الا درنا زدنا شي كونتاكت كليون واحد اخر نسجلو ونفيرميو. غادي نجيو هنا غنكليكيو. دونك هنا ما لقيناش علاش لان خصنا نعاودو ناكtualiزيو لا طابل ديالنا يعني نفيرميوها ونعاودو نفتحوها. دونك غادي نجيو لهنا غادي نلقاوها كاينه. دونك ها نتوما لاحظتوا هنايا كاينين جوج ديال لي كونتاكت. الا بغيت نعزل شي واحد غندير له نعزلو بحال هكا. كاينه واحد الحاله واحده اخرى ممكن نزيدوها باغ اكزومبل. لاحظوا هنايا غنجيو لو مود كرياسيون وغادي نجيو هنايا الكونتاكت كليون. قلنا بان الكونتاكت كليون درنا لي ليست دي شوا 3 سنتيم 3 سنتيم 3 سنتيم 3 سنتيم. الا لاحظتوا هنايا في المود افيشاج هنايا تي افيشي ليا لي نيميرو ولكن حنا ما عندنا انا اون طونك utilisateur ما عندي ما ندير بالنيميرو تافيشي ليا عندي في الكونتاكت كليون. دونك ما عنده حتى شي فالور قدامي نبقى نافيشي دي نيميرو. دونك المهم عندي هو ان افيشي لي نو اي لي برينون باغ اكزومبل. دونك كاين واحد لو كا كيفاش نافيشيو هنايا او موان بعدا هنايا في لي طابل. دونك غادي نجي لهنا في هاد لارجور دو كولون غادي نعطي لارجور دو كولون الاولى نعطيها 0 والثانيه 0 باغ اكزومبل وغادي نشوفوا شنو غيعطينا. دونك غنجيو لهنا وغادي نديرو افيشاج. الا لاحظتوا هنايا في الكونتاكت كليون عطاني لو نو ديال لا بيرسون يعني ما افيشاش ليا لو نيميرو ولا سيفيليتي. دونك هنا الا
رجعنا لو مود كرياسيون غادي نلقاو بان هذا الكونتاكت كليون عطينو اون فالور نيميريك وهو مافيشي ليا نو. دونك علاش؟ دونك لان واحد المساله مهمه كاينه في لاكسيس. لاكسيس ما يمكنلوش يحط ليا في واحد لو شون واحد ان سول شون، يحط ليا فيه بليزيور فالور. دونك لا فالور اللي تيحط هو هنايا هي لا فالور ديال ولا لا كولون اللي فيها فوق، بحال بغينا نقولوا اللي فيها فوق 1 سنتيم. يعني الا جينا هنا وعطينا 0.5 دونك عطينا 0.5 سنتيم باغ اكزومبل، هو عطانا هنايا 0.501 سنتيم. دونك غادي نجيو غادي نلقاو ولا نخليو هذه 3 سنتيم ونعطيوها لهذه اللي قبل، نعطيو 0.5 باغ اكزومبل سنتيم ونشوفوا. دونك هو افيشي ليا هو افيشي ليا غير مادام، يعني مشى ليا لا كولون اللي فيها لارجور ديالها سوبيريور ا 0 واخا تكون سوبيريور غير ب 0.01. دونك غادي افيشيها ليا هي الاولى. دونك هاد الحاله هنايا ما يمكن لياش باغ اكزومبل انا شنو الهدف ديالي. الهدف ديالي هو انني خصو يافيشي ليا في الكونتاكت كليون يافيشي ليا باغ اكزومبل لو نون اي لو برينون، هادشي اللي بغيت. دونك في هاد لو كا في لاطابل لاكسيس ما عندوش القدره انه يافيشي ليا لو نون اي لو برينون. دونك هنا في هاد لو كا الا بغيت ندير لافيشاج باغ نون اي برينون خصني ندوز بلا بارتي روكيت باش نافيشي هذا. دونك هنايا انني خدمت غير باللي طابل، دونك غادي نحاول نخدم بلي روكيت. دونك هادشي هو اللي غنشوفوه ان شاء الله في الدرس القادم، وشكرا جزيلا على المتابعه.